السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هنيان الاخوان الاخوات اللي متبعيني كاملين بكم، بنات وولاد والنساء والرجال والكبار والصغار. كنقول لكم مرحبا بكم عندي في القناه ديالي ديال عالم امير. كنتمنى يا رب الحبيب نكون مفيده ومستفيده عليكم ان شاء الله يا رب الحبيب. كنتمنى تكونوا مزيانين والناس جداد كنقول لكم مرحبا بكم عندي، والناس القدام راهم موالين الدار حتى هما كنقول لكم مرحبا بكم، الف مرحبا ومرحبا باللي دخل عندي واللي ما دخلش واللي باقي ما مابونيش معايا ودخل القناه ديالي. كنتمنى يتابونا معايا و... ويبارطاجي الفيديو، والدعم ديالكم هذا فضلا منكم وليس امرا مني، باش حنا نزيدو نتشجعوا ونزيدو يعني نزيدو قدام. وكنتمنى يا ربي يكون عجبكم الوصفات اللي كندير لكم والخريجات اللي كنخرجكم معايا. يعني صراحه راه فيما مشيت كنديكم معايا حتى نتوما تساراو معايا، رجعتوا عائلتي الثانيه عبر التليفون، وكاين اللي كيتواصل معايا في التليفون يعني ديريكت. انا اصلا حاطه النمره ديالي، اللي بغى يتواصل معايا مرحبا به على الراس والعين، الف مرحبا. شكرا لكم بزاف، والصراحه كيشجعوني الكومنتات اللي كنلقى في الفيديوهات، وهذوك اللي كيشجعوني، وكنزيد نحط لكم يعني الجديد والوصفات اللي كنجرب، وكنقول علاش لي ما نحطهاش مع خوتي وخواتاتي حتى هما يستافدوا منها. المهم اخوتي باش ما نطولش عليكم الفيديو، انا جيتكم اليوم بواحد الكيكه اقتصاديه وزوينه كتجي. الصراحه جربتها وصدقت معايا، وقلت علاش لي ما نجربهاش معاكم حتى نتوما تجربوها لوليداتكم كيعجبوهم دابا وقت المدرسه يديوها معاهم مدرسه، يعني الكوتي ميريندا فطور، المهم كل شيء كتصلح. كنتمنى يا رب الحمد يعجبكم. عندي هنا 4 البيضات، عندي هنا كما قلت لكم 4 البيضات. عندي كاس ديال الحليب، الا ما عندكم شي يعني الحليب في الدار وكان عندكم دانون ديروه بحال بحال. انا ما عنديش دانون، هنا كاين الحليب درت الحليب. عندي كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، سكر سنيده، السكر الخاشن. عندي هنا واحد حامضه حكيتها قشور ديالها وعصرتها، يعني انا درت حامضه كامله كما كتشوفوا، يعني نص كاس ديال العنبه. هادو كاس ديال يعني كاس ديال العنبه، انا كنعطيكم العبار ديال الكيسان ديال العنبه. عندي هنا واحد الفانيلا وجوج خمارات كما كتشوفوا. اللي عندكم عاوتاني هذيك الخماره البيضه ديك الكبيره ماشي مشكل ديروها، ونبداو على بركه الله. كما شفتوا المقادير يعني ساهلين وبسيطين، يعني موجودين في اي بيت، راهم كاينين الحمد لله. والاخوات يعني راه كلشي كيعرف يدير الكيكه، غير كل واحد والطريقه ديالو. كنبغيو نجربوا معكم الطريقه ديالنا، يعني بزاف ديال الحوايج. غنهرس معكم البيضات. البيضه البنات يكون بحراره المطبخ باش كيطلع معاكم. انا عندي هنا كما قلت لكم 4 البيضات من الحجم الصغير، الا عندكم البيض كبير ديروا عي 3 ماشي مشكل. يعني الا كانوا عندكم البيض في الثلاجه جبدوه من قبل عاد ديروه. عندي واحد القبيصه د الملحه يعني عدلنا الذوق باش ما كتبقاش ديك الصفوريه د البيض. واحد القبيصه د الملحه، نضيفوا هاد الفانيلا، كاس ديال السكر، وغنضربوا كما كتشوفوا البنات. انا غندرب البيض مزيان. انا استعملت غير هاد الضراب اليدوي، يمكن لكم تستعملوا الاخر ماشي مشكل. يعني الاخوات اللي ما عندهمش حتى هما الضراب، انا عندي الاخر وما بغيتش نستعملو، يعني اضطريت بالعاني نستعمل هذا ديال اليد. باش الاخوات اللي ما عندهمش ديال الضو ماشي مشكل يستعملوا غير هذا. عاد تخدموا مزيان البيض مع السكر حتى ينسجموا لكم مزيان باش يذوب. البنات كما كتشوفوا بعد ما ضربت مزيان البيض انتما كتشوفوا، عند دابا غنخوي الزيت شويه بشويه وانا كنضرب. غنضيف الحليب حتى هو، صلى على النبي. غنضيف هذاك القشور ديال الحامض، غنضيف هاد القشور،
وحنا كندربو نضيفو هاد الحوامضه الحامضه عفوا. صراحه النكهه ديال الحامض او القارص يعني كاينه الناس اللي متبعينا من المصريين يعني الجزائريين كيقولوا له القارص، المهم الحامض او القارص. كما كتشوفوا من بعد ما طربنا كلشي مع بعضياتهم دابا غنجيب الطحين. البنات الدقيق عندي مغربل، ها هو عندي في واحد الطاسه، يعني انا دايره ديجا عندي مغربل. غنبقى نضيف شويه بشويه. يعني البنات الدقيق ما نقدرش نقول لكم شحال عاد هوز معايا، حيت كاينه الدقيق كاينه اللي كيشرب كاينه لا. يعني الدقيق كيبقى على حسب، يعني على حسب الدقيق النوعيه ديال الدقيق، وانتم عينكم ميزانكم، نتوما كتضيفوا شويه بشويه. كتجي زوينه هاد الكيكه، كنتمنى يا رب الحال تجربوها. كما كتشوفوا ما كتضيفوش الدقيق دقه واحده. غنضيف هاد الخمارات، جوج خمارات اللي ذكرت معاكم. نخلطو مزيان. كنخدمو مزيان باش ما يبقى لنا شي الطحين مكتل. ما غنزيدش الدقيق انايا، غنزيد نخلط غير هذا مزيان. كما كتشوفوا يعني القوام ديالها هو هذاك. شوفوا القوام ديالها البنات. ودغيا كدوجد، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. صافي البنات، ها نتوما كتشوفوا القوام ديالها، يعني ما ثقيلاش ما خفيفه، هي هذيك. غنجيب المول عندي انا، استعملت هاد الداير، فرشت الورق الزبده. دابا غنخوي بسم الله. ماما برا. هانتوما البنات كما كتشوفوا الكيكه ديالنا كنضغطوا عليها بهذه الطريقه شويه، وعندخل الفران. انا كندخل الفران بارد، يعني عاد كنشعل عليه حتى كنحطها في الفران كل واحد. يعني الصراحه كتجي زوينه وكتطلع وكطيب على خاطره. وكنتمنى رب الحبيب والطيب عاد خليوها من هذا 35 دقيقه حتى 40 دقيقه، عاد حلوا عليها الفران باش ما تهودش معاكم. انا عندي الفران ديال الغاز يعني ديال البوطه، وانتم الفران ديال الضو، يعني كل نهار انتم عارفين يعني الفران ديالكم كي داير. المهم نرجع معكم ان شاء الله. طابت لي الكيك ديالي، شوفوا تبارك الله كيف جات. السمك ديالها كي جا غليظه تبارك الله، راه مازال سخونه. حطيتها في الطبسيل، شوفوا تبارك الله جات محمره غزاله. المهم اخوتي خواتاتي اللي بغيتو نتوما تخليوها هيدا ماشي مشكل. انا غنزينها بواحد شويه ديال الكونفيتير، واحد شويه ديال الشوكولاته فيرميسي في الكحل. بسم الله. صراحه كتجي زوينه هاد الكيكه، كنتمنى تجربوها. كما عارفين الوليدات كيبغيو الشوكولاط، يعني ضروري ندخلوا
يعني في الوصفات ديالنا بحال هذا، بحال الكيكات، بحال باش كيبغيو ياكلوهم. والتزيين كيبقى على حسب الرغبه، عفوا، التزيين كيبقى على حسب الرغبه. يعني الا بغيتو تزينوها بشي حاجه اخرى من غير الكونفيتير وهذا الشوكولاط زينوها، زينوها بالشوكولاط يعني في الكحل، في البياض. يعني كما قلت لكم التزيين كيبقى على حسب الرغبه. انا عندي هادشي اللي متوفر دابا هنا في الدار درتو. يعني بنادم باش ما كان ماشي عيله كان ضروري الشوكولاط يعني الاخر اللي كيدو. كما قلت لكم انا عندي هذا وهاد شويه ديال الفيرميسي، قلت نزينها بشويه ما نخليهاش هيدا وصافي. وكنتمنى تعجبكم يا رب الحبيب. صراحه كتجي غزاله. شوفوا تبارك الله. وباقا سخونه عندها الثلاجه باش ما يذوبليش هذا الشوكولاط، حتى نقطع معكم طريف وتشوفوها كي جات. نقطع معكم كما كتشوفوا طريف. تبارك الله جات غزاله. شوفوا تبارك الله راه مازال سخونه كما كتشوفوا، الربو كيطلع منه. سخونه البنات كما كتشوفوا تبارك الله كيف جات غزاله. شوفوا تبارك الله وكيف جات منفوشه من داخل. تبارك الله غزاله جات. كنتمنى يا رب الحفظ يعجبكم. وكيف جات كما قلت لكم غليظه، يعني جات طالعه ما شاء الله. شوفوا تبارك الله. كنتمنى يا رب يعجبكم. وإلا عجبتكم ما تنساونيش بالتعاليق ديالكم واللايكات وشي كومونتيركم في المحتوى ديال الفيديو. الله يجازيكم بخير، هذا فضلا وليس امرا. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، على التشجيعات ديالكم. وتهلاو لي فراسكم اخوتي، وبالسلامه عليكم. البنات امير بغى يهضر معاكم، قال لكم ديروا شي لايك لماما. ها هو يلا قولها لهم. لا كي دايرين لاباس، ديروا شي لايك لماما يكون مزيون. قول لهم شكرا. شكرا. يا السلام عليكم. السلام عليكم الاخوات. كنتمنى يا ربي يعجبكم الفيديو، وشكرا لكم بزاف بزاف. ويلا تهلاو لي فراسكم.